وكاين عفسه هنا ثاني, une scène qui est très شغل كيا وين y a pas de foley, c'est-à-dire des sound, diegetic sound, يعني جايين من la scène, par exemple foley, footsteps, cloth ولا فيه. Remarquez هنايا تسمع غير des حاجه صغيره, par exemple هنا la machine تاع التاتو هذا, l'aiguille هذه تسمع لها. Alors là ال punch mais n'est pas crédible, tu vois, و la musique. بارود. هذيك. بدنا لك joueur. اريح. ارشم. كي يقولوا ارشم, il est tellement près du microphone جابك ربي شغل معاهم que هو بعيد. Tenons compte que راهم واقفين هنايا, شو شحال راهم بعيد عليه, شو شحال راهو بعيد عليه, هو منا يهضر منا. Alors soudain تسمع la voix تاعو قريب بزاف, tu vois. شغل ارشم, كي يقولوا رشم شغل y a pas crédibilité, sens géographique وين واقف. بارود, بدنا لك joueur. اريح. ارشم. Tu vois, il est trop trop près كي يهضر هكذا. خلينا نبداو بال tattoo aiguille هذيك نسمعوها. Est-ce que ça change quelque chose كي نخليها crédibilité كي نديرو على التاتو؟ نسمعو بلي تاو يدير les tattoos. نزيدو هنا قبل ما يضربو نديرو ال punch, OK, crédible, ومن بعد نديرو ال body fall كي يطيح. خلينا نسمعوهم كاع ensemble. ما درتش بزاف foley, crédible, c'est plus cinématique كيما يقولوا, en plus de بارود. وهنا نزيد له la musique pour accentuer شويه باش نقصرو. بارود, بدنا لك joueur. اريح. ارشم. انت كنت عباد من هذا. كاين autre astuce ثاني كي يكون ال son, la musique, pour différencier, il faut نحب نسمعوا la musique كي تنقص لها كاع ما تولي ما عندهاش ال power. Alors je veux garder le même volume mais je veux changer في l'equalizer, ن utiliser des fréquences لي وين la clarité, ال voice clarité تاع ال dialogue تكون plus claire, c'est-à-dire نفهمو bien واش يهضر. Alors le voice راهو في ال audio 5, audio 5 نديرو ce qu'on appelle un equalizer, ن utiliser هذا ال Pro Q 3 معروف هذايا. Et باش تكون على بالكم بلي كاين trois, quelques fréquences لازم تعرفهم. Par exemple, un adulte mâle, c'est entre 80 et 250 Hz, la voix féminine entre 160 et 250, c'est-à-dire راهي في les environs هادي, ومن بعد les enfants دراري entre 250 et 300 هكذا. دوكا حنا عندنا par exemple des باش كاين رجال adultes, c'est-à-dire quelque chose entre كيما قلت لكم entre 80 et 250, c'est-à-dire بين هاد العفسه هادي à peu près. هنايا خلينا نديرها 80, ما نحطهاش في 80, نديرها في 160 وهنا نطلعها انا نقصها, اسمح لي parce que هنا j'ai envie تكون la voix claire تاع parce que في la musique. هنايا نقص لها وزيد لها شويه تاع pour نقص لها شويه. OK, هذه لا هذه ما يخصها موسيقى. انت كنت عباد من هذا. ومن بعد ن booster خلينا l'equalizer هذا خليه هنا. ودوكا نروح ال dialogue, راه في ال audio 1, je fais la même chose, نزيد له equalizer, نديرو Pro Q وندير la même chose, c'est-à-dire au lieu نقصلو نزيد له, tu vois, شغل العفسه راهي entre 200, au lieu نقصلو هكذا نزيد له و ن élargir un peu الاخر. هي من ناحيه ال problème تاع الميكرو, انا نكره هذا الميكرو اللي عندهم هما. ايوا شغل تقدر دير له low cut, chose comme ça, باش نحرك ال problème parce que تسمع مش والله باين بليك ال son شغل قرعه ماشي mixé bien. بارود, بدنا لك joueur. اريح. كاين la musique. ارشم. كي يهضر الصوت نفهمو. انت كنت عباد من هذا. خداع, انا كنت اخذ رايي ندي الاخر باين صحيح عليه بصح ما ناخذ رايك ندير موديل سيدي. نهار غلطت في كاش واحد. نحكيو نسمعوا la musique يبقى نقلب واحد المنظر عادي. La musique طالعه ما شويه. تنساش بلي راي هو يلحقنا هنا. deux types. غير اللي يقدر، خاطر قادر يدير كلش باش يرضينا.